السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنوريكم أحسن طريقة باش تصايب الكادر ديال la sérigraphie لراسك، وهذه هي ال table de menuise، هذه هي l'appareil باش كنصايبو الكوادر. هنا دابا كناخدو هاد ال sachet cadre كنلصقو فيه هاد النيلو ياك بالكرافوز. ملي كنلصقوه كنجيبو مادة الجيلاتين اللي هي كتكون زرقاء، وكناخدو grattoir، هذه هي الجيلاتين، كنكبوها بهاد الطريقة. من بعد ملي كنكبوها كناخدو ال grattoir، كناخدو القياس اللي خص يهز الكادر ياك، وكنضيعوها كنبلاطيوها بحال هكا، نقيو ال grattoir ما يكونش فيه الزبل، ونبداو كنابيو فيها، كنغطيو هداك ال sachet كامل داك النيلو اللي هو la soie 45 ولا على حساب اش عندكم، واش ال dessin رقيق بزاف ولا غليظ. كنحاولو نضيعو الجيلاتين مزيان، نابيوها. ملي كنابيوه كناخدو السيشوار وكنبداو نشفو. ملي كنكملو ال nappage بهاد الطريقة من القدام ومن اللور، نقلبو الكادر ونعاودو نيطوايو مزيان، كنقادوه مزيان، كنسرحوه. ملي كنكملو هاد العملية كنجيبو السيشوار وكنبداو نشفو فيها. هما جوج كوادر وجدناهم دابا، هاد deux couleurs عندنا في الطبعة، كينشفو بهاد الطريقة، وكنحاولو ما نقربوش السخونية بزاف باش ما يتحرقش لينا الجيلاتين، حيت الا تحرقات ما يخرجش لنا، ما يتانس، ما يخرجش لنا ال cadre، l'insolation ما عندوش مزيان. donc ملي نشفو كنحطوهم بهاد الطريقة، ال dessin من التحت، وكنشعلو البوله مدة 5 دقائق مثلا. كنشفو الكادر الثاني حتى هو، ريتما وجدنا الكادر الاول en même temps حنا خدامين مع الكادر الثاني. ها هو الطريقة ديال الانجاز ديالو، كنشعلو ليه الضوء. الفيلم ديالنا هو هذا ال dessin، ها هو رقيق بزاف، وكنحطوه فوق الكادر، كناخدو الروبيرات ديالنا، من بعد كنهزو هذاك الكادر الاولاني وكنتيرو فيه بالماء، كنخليوه يرطاب شوية، كنرطبوه. ملي كيرطاب كنتيرو فيه ب la pression ديال الماء، الجهد ديال الماء اللي ما يفكش لينا الجيلاتين اللي ما دابا، حيت كاين جيلاتين ضربات الضو وجيلاتين ما ضربهاش الضو، ديك اللي ضربات الضو هي اللي كطير كتعيد بالماء. ال dessin هو هذا، كنلصقوه ومن بعد كنحطوه، كنتقلو عليه شي حاجة باش يولي على مستوى ديال الزاجه اللي كاين فيها l'appareil. نحطو هاد الخنيشه اللي كنتقلو بها، اللي عنده الزاج اللي عنده شي حاجة plat كنتقلو، والعملية هي هادي. من بعد ملي كندوز المدة ديال الضو اللي كنعطيوه كنعاودو نتيرو فيه بالماء وكناخدوه نسقطروه مزيان ونشوفو واش فيه شي brillant ولا لا، نمسحوه من ال brillant وكنحطوه يتسقطر مزيان بالماء. من بعد كنحطو على ال réchaud ديال الضو باش ينشف. après كنديرو ليه ال fixation، fixateur ديالو باش يتفيكسا. هذا هو ال dessin ديالنا، كادر وجد. كنديرو direct للسخان، شوفو ال réchaud، ال réchaud ديال الضو كيسخن مزيان. ملي كينشف كنقلبو واش فيه ال brillant، الا كان فيه شوية ال brillant كنمسحوه بالماء. وهذه هي l'appareil باش كنخدمو، ماشي شي حاجة اللي خيال علمي، راه زاجه وبولاص من التحت وكتعطينا هاد الديسانات بحال هكايا. مرحبا والف مرحبا، وحنا راه الاشارة اللي يحتاج شي معلومة ولا شي حاجة نشرحوها ليه، راه ساهل هادشي ويمكن لك ديرو في الدار. هادشي اللي كاين. شكرا على سعة الخاطر ديالكم، واي حاجة بغيتوها انا راه الاشارة. مرحبا والف مرحبا، شكرا.